في نتيجة جيدة جدا في إنه أغلب الناس بتيجي تسأل عن البضائع الفلسطينية، وفي ناس حتى بتطلع بدون ما تشتري. إذا ما في منتج فلسطيني بتطلع بدون ما تشتري. حتى المستغرب إنه كمان الأجانب مش بس الفلسطينية بركزوا على البضاعة الفلسطينية، وبسأل إذا ما فيش الإسرائيلي بيطلع وما بيشتري. احنا بندعو لمقاطعة شاملة لإسرائيل، مقاطعة أكاديمية وثقافية واقتصادية وعسكرية إلى آخره. واحدة من الأشياء اللي نعملها مع حلفائنا في العالم مقاطعة الشركات التي تنتج في المستعمرات أو في الأراضي المحتلة عام 67، وبالذات ارتباط أشكال المقاطعة ببعض. يعني مثلا عندما يدعو فنان عالمي لمقاطعة إسرائيل، المعجبين فيهم ثاني يوم بيشتروش بضاعة إسرائيلية، هذا يؤثر في الاقتصاد الإسرائيلي. دور الضابط الجمركي في مكافحة بضائع ومنتجات المستوطنات طبعا بناء على مرسوم الرئاسي والقرار بقانون من سيادة الرئيس سنة 2010، وهو قانون حظر ومكافحة منتجات المستوطنات. تم تكليف جهاز الضابط الجمركي بتنفيذ هذا القانون ومكافحة بضائع المستوطنات. بخصوص الإطار الطبي بالنسبة للصناعات الوطنية والإسرائيلية أو الأجنبية ما في فرق طبعا، لأنه كلياتهم يعتمدوا على تركيبة واحدة والباقي بدائل. أنا مع تشجيع الصناعة الوطنية. أنا بناشد كل المواطنين الفلسطينيين بمقاطعة البضائع الإسرائيلية، لأنه حتى في أوروبا بلشت حملة مقاطعة المستوطنات منتجات المستوطنات. يعني بتدخل على مول، بتدخل على محل بدول أوروبا في حاطين لك منتجات إسرائيلية وإكس عليها يجب مقاطعتها، فما بالك إحنا هون بفلسطين بنروح بنشتري من المستوطنات وبنحيي منتجات المستوطنات، فيجب مقاطعتها. لأنه كمان لما بنقاطع إحنا بنحيي المنتوجات الفلسطينية. يعني ما نشتري من المستوطنات، بتشغل مصنع فلسطيني، بتشغل عامل فلسطيني، وبتاخذ بضاعة فلسطينية. السوق الفلسطيني مش سوق سهل. أول إشي نحن ما عندناش الكفاءات إنه نغطي السوق الفلسطيني بكميات الحليب والأبقار اللي عندنا موجودة في فلسطين ككل. فلا نحن ولا كل الشركات العربية المنتجة للألبان في السوق الفلسطيني بتغطي أكثر من 30% من السوق الفلسطيني. الباقي كله بتغطيه شركات إسرائيلية، لأنه ما عندناش بقر حلوب يكفي لإنتاج الكميات، واليهود بيتحكموا في كميات الحليب. من أهم نتائج نداء المقاطعة وحركة المقاطعة اللي انتشرت في العالم إعادة الاعتبار للحقوق الأساسية الثلاث لشعبنا: إنهاء الاحتلال، إنهاء نظام الفصل العنصري، وحق العودة للاجئين. النقطة الثانية بنشوف اليوم في 2014 زادت العزلة السياسية لإسرائيل حول العالم. يعني إسرائيل لم تعد كما كانت قبل 5 سنوات ولا قبل 10 سنوات، عم بتزيد العزلة لإلها بعد صناديق الاستثمار الكبرى، بعد البنوك العالمية، بعد الشركات بدأت تقاطع إما المستعمرات أو إسرائيل ككل. مثلا شفنا في 2013 4 جمعيات أكاديمية في الولايات المتحدة أقرت مقاطعة أكاديمية شاملة لإسرائيل. المستوطنات حسب النظام والقانون الإسرائيلي هي معفاة من الضريبة، بالتالي تكون أسعار السلع المصنوعة في المستوطنة وداخل المستوطنة هي أقل من باقي السلع الأخرى، وبالتالي ممكن تسويقها أكثر من المنتج الفلسطيني. وإحنا هدفنا في الضابط الجمركية هو تشجيع الاستثمار والنهوض بالاقتصاد الوطني. فمن ناحية اقتصادية تضر باقتصادنا الفلسطيني، والأهم من الناحية الاقتصادية هي الناحية السياسية بأنها مستوطنات غير شرعية ويجب محاربتها. كل أحرار العالم وكل ذوي الضمائر الحية في العالم نطالبهم بمقاطعة إسرائيل كما قاطعوا جنوب أفريقيا إبان حقبة الفصل العنصري الأبرز.